Salut mes chers élèves, j'espère ان شاء الله تكونوا على خير، تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم في فيديو جديد. Alors اليوم ان شاء الله غادي نبداو في Auchan، غادي نبداو في la nouvelle réaliste ان شاء الله اللي كاينه ان شاء الله في ال programme ديال tronc commun، programme ديال جدع مشترك. غادي ان شاء الله نبداو نخدموا عليها pas à pas، خطوة بخطوة ان شاء الله حتى تضبطها من A jusqu'à Z. صافي، واول حاجة غادي نبداو بها هي la biographie ديال من؟ ديال Guy de Maupassant. Donc شكون اللي كتب لينا هاد la nouvelle؟ كتبها لينا كاتب معروف اللي سميتو Guy de Maupassant. Alors on commence، بسم الله. Donc ولكن قبل، الا كنتي باقي ما دخلتيش le groupe اللي خاص بالتلاميذ ديال جدع مشترك، اللي ديما كنحط لكم le lien soit في la description وكذلك في اول تعليق مثبت، le groupe خاص بالتلاميذ ديال جدع مشترك كنحط لكم فيه les cours، les exercices، الفروض، des révisions قبل الفروض، donc et aussi des conseils. اهم حاجة كنعطيكم نصائح اللي غادي يفيدوك ان شاء الله، soit هذا العام soit ال parcours scolaire ديالك en général. صافي، c'est bon، très bien. Alors on commence. Donc شكون هو Guy de Maupassant؟ Donc عندنا la nouvelle ديال Auchan، ياك؟ وعندنا كذلك la nouvelle ديال La Ficelle. Les deux كتبهم لينا Guy de Maupassant. Donc هاد الفيديو ولا هاد ال cours راه مخصص للتلاميذ، soit كنتي عندك في ال programme Auchan، soit كان عندك La Ficelle، راه بحال بحال، غادي تخدم ب le même cours. صافي، مفهوم؟ Très bien. Alors on commence، نبداو. Guy de Maupassant est un écrivain, romancier et nouvelliste et journaliste français. Donc Guy de Maupassant هو واحد الكاتب روائي وكيكتب لنا romancier، c'est-à-dire كيكتب لنا الروايات، les romans، romancier et nouvelliste، c'est-à-dire كيكتب لنا les nouvelles. استاذ، شنو هو الفرق بين nouvelle و roman؟ ياك بحال بحال؟ ياك la nouvelle هي روايه؟ لا، شحال بزاف منكم، بزاف بزاف، شحال ديال التلاميذ كيمشيو غالطين. شوفوا، وكيقول لك استاذ حنا عندنا الرواية ديال Auchan. Auchan راه ماشي روايه، Auchan قصة قصيره. Donc ملي كنسمع nouvelle، c'est-à-dire قصة قصيره، roman هي روايه، مفهوم؟ والرواية كتكون كبر، كيكون les personnages plutôt فيها كثر من la nouvelle. La nouvelle بحال قلنا واحد الرواية مصغره، كيكونوا فيها les personnages قلال، كيكونوا فيها les événements قلال، كتكون هي même هي قليله، les pages ديالها قلال، ولكن الرواية راه كتكون كثيره. صافي، alors ركز معايا مزيان وعطيني دماغك في هاد Auchan ولا في هاد La Ficelle، حيتاش tout simplement هي بحال واحد la présentation ولا بحال واحد l'essai ولا واحد البداية اللي غادي تبداها انت كتلميذ ديال جدع مشترك. علاش؟ حيتاش غادي نبداو لكم ب la nouvelle باش العام الجاي غادي تخدموا le roman. صافي، مفاهمين؟ Donc une fois تضبط la nouvelle، تعرف كيفاش كتخدم وتجيك ساهله ان شاء الله وتجي فيها نقاط زوينين، علاش لا، automatiquement غادي تحلك دماغك على الرواية ان شاء الله، que ce soit Boîte à merveilles، Antigone et Le Dernier Jour ان شاء الله. وكذلك في العام ديال البكالوريا راه غادي يكون عندك les romans. صافي، مفاهمين؟ Très bien. نكملوا la biographie ديال Guy de Maupassant. Né le 5 août 1850 au château de Miromesnil, près de Trouville-sur-Arques, est mort le 6 juillet 1893 à l'âge de 42 ans à Paris. Donc هذه واحد ال petite biographie على Guy de Maupassant اللي خصك تركز معاه هو la date، امتى تزاد وامتى مات، ياك؟ وكذلك les ouvrages ديالو، حفظ غير جوج، c'est bon. يعني الا ربما يطلبهم منكم الاستاذ le jour d'examen في le tableau récapitulatif، c'est-à-dire يطلبهم منكم في ذاك الجدول ويقول لك اعطيني جوج ديال soit nouvelle soit le roman. المهم، il a marqué la littérature française par ses nouvelles, surtout réalistes comme كتب لينا بزاف ديال les nouvelles surtout réalistes، c'est-à-dire قصص واقعيه، ياك؟ Réel جاي من ال mouvement ديال ال réalisme ان شاء الله اللي غادي نشوفو في الفيديو الجاي. مثلا بحال هاد Auchan، La Ficelle، La Parure. وكتب لنا كذلك des romans بحال مثلا Une vie، Bel-Ami، Boule de Suif. Donc انت شوف شنو اللي ساهلين اللي كاين، هي انك تحفظهم، ياك؟ مثلا تحفظ La Ficelle et La Parure، La Ficelle، Une vie، شوف La Ficelle ou bien Bel-Ami. المهم شوف راسك شنو اللي جاك انا ساهل، حفظ جوج، صافي، راه ان شاء الله غادي يقضيو الغرض. صافي، très bien. Alors Guy de Maupassant a connu un grand succès littéraire et plusieurs de ses œuvres. ont été adaptés au cinéma. يعني بزاف ديال الكتب ديالو ولا الاعمال ديالو، كان معروف في العالم ديال الادب، c'est bon، والاعمال ديالو كان كيدار بهم افلام. C'est bon, فاهمين؟ Très bien. Il a travaillé au ministère de la Marine à Paris tout en consacrant son temps libre à l'écriture. يعني كان خدام في وزارة ديال البحرية في باريس، ياك، وفي نفس الوقت كان كيدير الكتابة في اوقات الفراغ ديالو. C'est bon. Donc Maupassant a souffert de troubles mentaux à la fin de sa vie et est décédé à l'âge de 42 ans. يعني هو مات صغير، يعني مات على 42 سنة، وكان تعرض لمشاكل اللي هي نفسية. C'est bon, des troubles mentaux. C'est bon. Voilà، هذه هي la biographie ديال Guy de Maupassant. ساهله بسيطه، ما فيها حتى شي حاجه صعيبه. ركز معاها، كتب les informations اللي عطيتك، وراه ان شاء الله غادي تلقى كلشي ساهل. C'est bon. Donc voilà، هادشي اللي كان بالنسبه لل cours ديال اليوم et à la prochaine cours ان شاء الله.